وخارج أرض الوطن. اليوم جيت كنحكي على المعاناة ديالي وعلى المشكل ديالي اللي لقيته مع السيدة اللي كنت متزوج بها ومازال متزوج بها، واللي تحت الرقبة ديالك باقا محسوبة، مازال تحت الرقبة ديالي. نعم سيدي. وهذا بعد السيدة 12 سنة تقريبا ديال الزواج، تقريبا 13 سنة. وعندي معها 3 ديال الأبناء، 2 ديال البنات اللي هما في العمر ديالهم، الكبيره في العمر ديالها قول واحد 8 سنين ونص، والصغير هكا ديك 5 سنين، والولد هو الصغير العمر ديالو 3 سنوات. وهذا السنه اللي فاتت بعد ما رجعت، اصلا انا من الجاليه المغربيه المقيمه بانجلترا. عشت الناس ديال الجاليه، من الناس ديال الجاليه. السيده واش كانت عايشه معاك؟ لا ما عايشاش، هي ديما هنايا والوليدات هنايا. نعم. وهذا يوم من الايام بلا ما نقول لها بلي انا جاي من انجلترا المغرب، ونزلت اصلا في مطار الرباط ساله. واش دير لها مفاجاه زعما؟ جيتي ما خبرتيهاش؟ ما قلتيش لها؟ ما خبرتهاش لان كان عندي شكوك، وديك التصرفات ديالها تبدلات، والتليفونات كيتصلوا بالليل في عده مرات، وديما كتقول لي لا هذا بالغلط هذا بالغلط. فجيت ديك الخطره هذيك، فهمتي كيفاش هكاك بلا ما نعلمها. واذا بي كندخل للدار، ملي كندخل للدار هذيك مع ديك الساعه قول 11 ديال الليل، بعد لان فاش كننزل المطار ديال هذا الرباط ساله، قول كننزلوا مع ديك 8:30، كتعرفوا التران وخصك تخرج باكاز. كنوصل مع ديك 11 وصلت 11 الليل، كان نهار ديال السبت، الويكاند كنلقاها هي بوحديتها في الدار، وبنتي اللي عمرها 5 سنوات كنلقى منعسه الدريه في واحد الصاله على الارض، مفرشه على الارض، والبنت اللي كبيره والولد الاخر عند امها. عند امها ما كاينش معاها في ديك الليله؟ لا، ديك الدري واختو اللي كبيره، غير ديك الوسطانيه اللي صغيره مسكينه، شي 4 سنين كان عندها هكاك، ناعسه في الارض. فهمتي؟ مع الدخله كيف دخلت كنجبر الايباد تما مبرونشي، وكنتصفح ديك الايباد. مع الدخول كنتصفح الايباد، كنلقى ديك الصور اللي هي يعني اباحيه، صور اباحيه ديالها بوحدها ولا لا مع الراجل فوق الفراش، مع الراجل داخل بيت الزوجيه وفي وسط بيت النعاس، وعلى الفراش ديال بيت النعاس. كيفاش كانت ردة الفعل ديالك في ديك اللحظه؟ انا تصدمت. كاين اللي يقدر، الحمد لله انت راجل قوي وعطاك ربي واحد القوه، حيت كاين اللي يقدر يرتكب جريمه في هذيك بالضبط. ولكن ربي يعطاك واحد القوه هذا افضل من الله. الحمد لله. هذه واحد الحاجه، هذه بعد هذا الكلام هذا قالوه لي شحال ديال الناس ديال السلطه، قالوا لي مزيان اللي بقيتي قانوني، لان الحاجه اللي ما تستاهلش رمي. تيحبك الله الحمد لله الحمد لله. وهذا ديك كيفاش ملي شفتي هذاك الشيء تصدمت بقيت كيفاش جريتي راسك؟ ما بقيت كنشوف هكا، فاذا بها هي عرفتني انا كنشوف داك الصور، هي الايباد نشوفها عرفاش راه صافي، هي عارفه شنو دايره، شنو التصور اللي عندها تما. كيفاش كانت المعامله ديالك معاك؟ شي مهلي فيها ما خصهاش؟ سيدي انا شي المجمع السكني دابا انا كنهضر معاك دابا في هذه الساعه هذه، فهمتي؟ السكنه ديالي هاي هنايا كاينه في كازا، فهمتي؟ وانا جالس في الفندق، وعليا مصاريف كثيره، فهمتي؟ لدرجه انني غنوصل واحد الوقت خصني غادي نتشرد. الى متى غادي نبقى انا كندفع في الاوتيل؟ دابا المشكل هذا عنده العام وزياده، وانا غنجيك الاسباب اللي ادت لهذا التطوال هذا الوقت هذا. شفت داك الصور الخليعه، يعني مع عده مختلف رجال. دابا هذه ماشي مع واحد، دابا هذه يمكن يعني تقول انها ماشي الخيانه ممكن تكون مع العشيق، مع واحد كتبغيه، نقولوا واحد كتبغيه. هذه وكر فتحاته وكر للدعاره. كاين بعض الناس سمحهم الله اللي عندهم مرض ديال الفساد، هذه وحدها منهم، واصلا عندهم الفلوس، عندهم كل شيء، ما تيفسدوش بالفلوس، عندهم كل شيء موفر. اخي العزيز انا غنجيك
ما عندهاش اي سبب باش تمارس الدعاره الا الطمع على الدنيا. بغات تملك فهمتي الدار. وبالاشاره مؤخرا كنضبط عليها انها شرات شقه بمدينه رحمه اللي السعر ديال الشقق الاقتصاديه ب 25 مليون. وعندي ما يثبت ذلك، وملي تسالي غنعطيك جميع انني ما اقول فهمتي بالدليل القاطع. ملي شفتي هذوك الصور وهي شافت كتشوف كيفاش ديك الساعات نقزات عليا واحد التنقيزه، شدات في الايباد جبدات ولي بالزربه، دفعتني تلاحيت انا. دخلات هي الكوزينه وعندها مفتاح ديال باب الكوزينه على يدها، مع دخلت الكوزينه سدات. علاش؟ باش تسوبريمي لي فوطو بعد ما انا شفتهم فهمتي بالعين المجرده. ما عاودش لك شي واحد شي بحال اللي كنشوفك وهكا كنشوف داكشي. واش فهمتيني كيفاه؟ دخلت مسحات مده نقولوا حنا واحد 40 دقيقه، وانا كنقول لها راه ما تفتحش دابا غنعيط للبوليس، هذه خدات وقتها. وهذه ديك الساعات عاد فتحت الباب، خرجت عاد تعطيني ديك الايباد فهمتي، وكتحاول انها يعني تقول لي لا راه تخيلك ما تخيلك. اشنو غادي تخيل لي بعد ما انا شفت؟ واش دابا انا بنادم حدايا هيدا كنشوفه يجي واحد وغيقول لي ان تخيل لك بنادم هذا بنادم واقف حداك؟ واش فهمتيني كيفاش؟ على اي حال خرجت قالت لي هكاك، جيت انا شديت ديك الايباد. انا كنت متيقن فهمتي 100 مليون بالمئة ان صافي حصلت، وكانت مرتبكه. وهذا في ديك الساعه شديت انا داك الايباد، وكاينه واحد الطابليط واحد اخر كذلك، جوج ديال الاجهزه الالكترونيه اللي عندها فيهم بجوج بهم، وعندها فيهم ديك الصور الخليعه فهمتي. انا كنقول لك فوق فراشي مع الراجل، وحاشاك راه نقول لك واحد في وسط داري في بيت النعاس فوق فراشي. واش فهمتي؟ لدرجه ان حتى العضو الذكري ديال السيد فوق منها. واش فهمتيني كيفاش؟ ما يعني شي حاجات ما نقدرش زعما نقدر حتى نزيد نشرح فهمتي كيفاش التفاصيل، انما راه كل شيء باين. واش فهمتي؟ بعد ما خرجت من الكوزينه قالت لي يا ودي راه تخيل لك ما تخيل لك. شديت انا الايباد، خرجت من الباب ديال الدار، فتحت الباب ديال العماره، الطوموبيل كانت واقفه تما حدا الباب العماره، فتحت الطوموبيل غادي انا واقف غادي نحط داك الايباد، هي تبعاني من اللور. الله يرحم بك ياك ما هذا. واش فهمتيني كيفاش؟ مازال هذا الوجه تلفق هكاك. ديك الساعات ما قالت لك طلقني، ما قالت لك شي حاجه، ما قالت لك لا السيده خصها الزواج والفساد، السيده كدير المستقبل في علم انها لا تحتاج لشيء. انا ولادي كنت كنقريهم، نتوما هنا في كازا كتعرفوا مدرسه العش لوني، من اغلى المدارس، من المدارس العتيقه. واش فهمتي؟ على ولادي. وعندي ما يدل على ذلك، الرواسب، عندي رواسب. واش فهمتيني كيفاش؟ عندي التصاور ديال ولادي كيفاش كانوا عايشين، التصاور هما غيشرحوا لك. الشهريه كانوا واكلين شاربين اللباس ديالهم في مدرسه العش، والناس تما فهمتي الحال ديالهم ميسور في ديك المدرسه. هاد السيده فاش تزوجتي بها هي دابا خالت العشره وما عقلاتش على العشره وما عقلتش على الاولاد على كل شيء. هاد السيده ملي خديتيها واش كانت واحد الامراه صالحه، ولا نهار خديتيها وكان عندك شكوك، ولا حيت كاينين بعض النساء سامحهم الله تيتسلطوا صحاباتهم وبنت خالتها تيبداو يخرجوا السهرات وداك الشيء، حتى تلقى راسها ولات واحد الطريق اللي ماشي من السهم ديالها. كيفاش هاد الزوجه ديالك كيفاش كانت في الاول؟ كانت مرأة صالحه؟ واش هذا السؤال اللي كنت انا جاي لك له. فهمتي؟ السيده هذه نكاره الخير، لانني انا نهار فاش تعرفت عليها هي ما كانتش هي شاده الطريق، هي اصلا كانت في هادشي ديال الدعاره فهمتي. وبعد ما تعرفت عليها بالا رجعتها جامع وعملت لها الشان اللي ما عمرها كانت كتقول في ديك هذه. عمرني كانت كتقول حتى العائله، وهذه عمرني ما كنت كنتخيل انني نتزوج براجل بحالو فهمتي.
حيت هي عرفت شنو هي دوزت، وعندي ما يدل على ذلك في الاوديوات، ما تقدرش تنكر انها كانت كتمارس الدعاره. سترتيها ورجعتي استرتها. كنقولوا حنا ديك شحال من زباله ولات جامع ولا شحال من هذه، راه ديك الهضره ما كايناش، راه ما كايناش. اللي انا سولت بزاف ديال الناس اللي هما يعني الناس فهمتي اهل الذكر قالوا لي راه شي هاد الهضره هذه راه كتبقى زنقاويه. هذه ابار هضره تبقى قويه. حنا ما غاديش ندخلوا في هذا قدر ديال الله تصرف. هاد السيده هذه واش ما بانش لك يقدر يكون عندها شي مرض؟ انا 12 سنه انا عايش معاها، ما شفتش انا المرض. الا شي مرض هو عندها في المعتقد ديالها ان الدعاره غتجيب لها فلوس وطلعوت هذه. وهي اصلا النهار فاش حصلات بعد ما وقفت انا غادي ندخل الايباد ديالي الكفر ديال الطوموبيل، فهمتي؟ قلت لها شوف شي هذيك الهضره اللي كتقول لي تخيل لي، قلت لها راه فهمتي هذه يقولها شي واحد اخر، انا اللي شفته راه شفته. على اي حال قلت لها هذا الايباد وهذا الطابليت غنديهم للشرطه العلميه. هي ما كانتش كتظن ان الموضوع غادي نوصلوا حتى للشرطه العلميه والتقنيه. الشرطه العلميه والتقنيه غادي يجابدوا غادي كيتجبد كل شيء، كيريكيبيري وتصاور اللي شمس كل شيء كيتجبد، حتى حاجه ما كتمسح. واش فهمتيني كيفاش؟ تما في لحد الان باقا مورطه هي، لحد الان حنا دابا في الموضوع جوهر ديال الموضوع وخمس اشهر باقي معك الحق، باقا مورطه. وانا عارف لان انا اتخذت الاجراءات اللازمه باش حتى اذا وقع شي شطط من بعد ما درتي جميع الاجراءات اللازمه باش ما لقيتيش شي مساومات هادشي فيا ديال الو فلان نعطيوك الفلوس بعد منا. عندي اوديوات من هنا، قول عندي اوديوات كتعترف الله يرحم باك ياك ما تادينيش على ود الوليدات، ياك ما تادينيش واش باغيني ندخل للحبس، ياك اذا انت بريئه كيفاش غادي تقول لي هذا الكلام هذا؟ وقلت لا ياك مارستي الدعاره وسط داري اولا لا. كتقول لي ما نقدرش نقول لك واش باغيني ندخل للحبس، واش باغيني هذا. الله يرحم باك ياك خليني بيني وبينك دابا، خليني انا كنسجلها وهي ما عرفاش كنسجلها، ولكن واخا هكا كانوا عندها الشكوك انني كنسجلها. واش فهمتي كيفاش؟ وبطبيعه الحال هي عارفه راسها انها متورطه، فعملت معايا اتصالات كثيره، فهمتي؟ هذا ضلعت كمل الله يرحم بك ما تادينيش. اذا باش انا غناديك؟ واش انا فاش خديت الطابليت والايباد واش هذيك هدايه؟ سبحان الله العظيم. جاي من اوروبا، جاي باش دير واحد المفاجاه باش تشوف الوليدات ديالك، مع العلم ان كان عندك شكوك وجيتي ودخلتي على هذا المشكل وشفتي هذا الشيء، شفت وربي قواك وتحكمتي في راسك ولحد الان باقي غادي قانوني اي قانوني. نعم. هذه القصه ديالك اليوم ما غاتكونش هذا الفيديو ما غيكونش للفرجه، غيكون للعبره بطبيعه الحال، لان راه كاينين بعض النساء سمحهم الله اللي ما فيهمش الخير، وهاد السيده راه من هاد النوع. والله الذي من بعث سيدنا ما تقدرش نكر الا هزيتها من الزنقه وحسنت ليها ولبستها ودرت لها الشان حتى في المجمع السكني، لدرجه كانوا كيجيو تما الجيران كيدخلوا الشقه وكيقولوا له دارك احسن دار مصلوحه هنا دخلنا لها. ودابا كيفاش انت دابا ساكن في فندق؟ حنا جينا تصوروا معك في الفندق دابا حاليا، والمنزل ديالك باقي فيه هو باقي فيه هي؟ ما دابا هي كيف ما قالت بعض الناس اللي يوصلوا لي كتقول لهم انا على الزكار. علاش هي عندها كتقول على الزكار؟ لان هي النهار فاش طاحت وعرفت انني صافي حطيت الايباد والطابليت في الكفر الطوموبيل، سديت عليه ديك الساعه حتى الجاره ديالنا اللي اون فاس وجيران وحدين اخرين والعساس شافوا، فهمتي كيفاش؟ لا يا ربي قبل ما نسد على الايباد والطابليت في ديك الوقت اللي قلت لها الشرطه العلميه والتقنيه نقزت عليا مره ثانيه في الزنقه، بغات تحيد لي وطحنا انا وياها على الارض. السيده لابسه جلابه والسمنيه طاحت معايا على الارض، انا كنجبد وهي كتجبد واحد شويه هكا وهي تردخ الايباد مع الارض، هرست له لاكرون ديالو ديك الزجاجه. واخا يتهرس داك الشيء واخا تهرست لا بقى كيخدم،
بقى كيخدم. حسن الحظ. ديك واحد المصيبه والناس كتفرج الجيران، حتى السيده خرجات بالليل مع ما سيدي نقول لك 12 ونص وحده د الليل، خرجات العسل كتقول لها مالك اخيتي كدير هكا، يا كاينه انت ما دايره والو، علاش دير هاد الشوهه الا ما دايره والو، كتقول لها دابا انت الا ما دايره والو راه كتزيد تحط على راسك الشوهه، ياك الا ما كاين والو عطيه له، شنو هو المشكل؟ نسولك، ما كانش خطا ديال الانسان يكون متزوج ويكون بعيد على البيت الزوجي لواحد المده كثيره؟ انا سيدي خطا ماشي من الاخطاء. انا سيدي راه ما كنتش كنتاخر عليها، ماشي زعما كنجي عليها من العام، راه انا فهمتي كيفاش شهر ونص كنكون معاه هنا. انت ماشي من دابا ماشي العام، ماشي في العامين ولا عام ولا 6 شهور، شهر ولا شهرين، شهر ونص. شوف ما تسولنيش، انا سول الجيران ديالي. غادي جاي انا كنقول لك ما تسولنيش، فهمتي؟ ممكن تقدر تقول كنكذب، سول الجيران ديالي، سول موالين الحمام، سول موالين الحوانات اللي كاينه تما كيعرفوني مزيان. الملف دابا فين وصل في القضيه؟ الملف مطموس ومتكين عليه، لانها واش عندها نفوذ؟ عندها نفوذ وصرحت لي. نعم سيدي، وانا الشكايات اصلا اللي وضع هنا وصرحوا بهذا ان السيده ملي حصلت شي بعد ما تمكنت ودخلت ديك الايباد هذه، خرجوا جيران دخلونا الدار، نعلو الشيطان، راه الناس كتفرج فيكم، هذه ما هذه، دخلوا عند الدار ونهضروا، هذه ما هذا، دخلنا هضرنا ديك الساعات هذه، خرجنا. انا خدمت عقلي، قلت دابا واحد الحاجه، الوسخ حاشاك، الوسخ بنادم اللي كتشوفوا احسن حاجه هو تجنبه، ماشي تدخل فيه. واش فهمتي؟ داك الشيء اللي عملت، ما نحن على حدنا، فهمتي كيفاش؟ ياك الحمد لله في اعتقادي انا نحن في دوله الحق والقانون، فهمتي؟ علاش مشيت قانوني، فهمتي كيف؟ فاش دخلنا مشاو داك الجيران وهي طاحت على السداري جالسه، واشهد الله على ما اقول. وانا هذا الشيء هذا كامل كنعملو علاش؟ على قبل ولادي، باش نحيدوا من ديك الوساخه، لان السيده كانت كتمارس الدعاره وسط داري، والوليدات ديالي موجودين في حضور هذا ديال الاولاد الصغار. علاش كدير هكاك؟ باش انا لا اتصلت بها كدير لي الفيديو في الواتساب زعما هما الوليدات. واش فهمتيني كيفاش؟ وحتى على الجيران د العماره، باش الولد تبقى زعما كاين راها الوليدات انا معايا، يستحيل انت غادي تقول باللي السيده كتمارس الدعاره في الدار والوليدات معاها، فهمتي؟ هذه واحد الخطه شيطانيه، وفي العديد من الاوقات كانت كتتصل بيا كتبغي دير معايا الفيديو، كنكون مثلا تما كتبغي دير معايا الفيديو حتى في 11 و 12 د الليل. واش فهمتي؟ بعادك عرفت ان علاش، حيت هي كتعرفني انا كيف ما قلت لك دابا، عاد كنجي بزاف، وفهمتي، وبزاف ديال الاوقات كنجي بلا ما نعلم، يعني في مهدده، يعني هي مهدده في اي وقت. الا كانت تتمارس في الدار، اذا خارج الدار هذا الاخر، اذا لا خارج الدار كذلك. انا لقيت لها هذا شي صديقه السوء، اعترفت لي انا جايك، فاش خرجوا داك الجيران بعد ما شافوا ديك الحيحه وشافوها راسات والعساس بيدو كان تما بالليل، فهمتي؟ قال لي شي هاد تهرس، قال لي السي بلا ما نذكر الاسم ديالي، قال لي شي هاد الشيء هذا اللي وقع، انها طاحت معك الارض وهرست حتى وحنا كنشوفوا، قال لي هذا داير السي هذا، قال لي دابا فهمتي الا بغيتي تشوف على الوليدات لله في سبيل الله، اما الموضوع راه هو كاينه صافي. اصدقاء السوء كيفاش جات فاش دخلنا تما ديك الساعه الدار مشاو الجيران، ديك الساعات صافي عرفت راسها ان الاجهزه في يدي، وقلت لها غادي نقدموا الشرطه العلميه والتقنيه. طاحت الارض، ماشي الارض السداري، ياك انا غادي نقول انا سميتي هذا خالد ياك خالد، هيدا شوفوا عنقها كيتمايل وكدر، واش ياك خالد، ياك ما تفضحنيش عندي الوليدات، ما تفضحنيش، الله يعطيك الستر. هذه هكا كتقول لي انا للزوج صافي عرفت راسها انني نكبر الموضوع. دموع التماسيح تمساحه شيطانه. ما قالش لك شي صديقات هما اللي زين تما بالضبط تما؟ قالت لي عرفتي، قالت لي انا راه تعرفت انا شي بنات زيغوني، تعرفت على شي بنات
تعرفت على شي بنات واللي فهمتي واللي هما وصلوها عرفوها على قوادات حاشاكم انتم والمغاربه كيعرفوا هذا الشيء هذا وشوف ولا هذيك قوادات تيعيطوا بيناتهم قالوا جيت تيجي هذه الزبائن كيصيفطوا الزبائن اعترفها. انا كنت اكيد من البدايه ديال الفيديو بان تيكونوا هاد النوع اللي تيخرجوا على العيال. انا فهمتك على الشيء السؤال ديالك سبق التصريح ديالي واش فهمتني كيفاش حسيت بك لان هذه واحد الحاجه دابا المغاربه راه كل ولات ظاهره ما بقاوش يضربوا الشمس بالغربه صافي ولات ظاهره وعيد 11 مرته واللي يخلي دارت صحابات لما كانوا صديقات الله يرحم لك الوالدين اذا كان ما كانوش مهديات مع عبد الله كانوا خارجه الطريق غيخرجوها الله يرحم بك واش فهمتي. السيده ولات انها تعرفت على بنات واللي عرفوها على قوادات والقوادات هما كتعرفوا انهم كيصيفطوا حفظك الله من السحور ومن الشعوذه. لا دخلت واحد الخطره وكان جبرت تما غا البوطه جيت عاب الزربه والبوطه بداك الكتابات والحريق وما نعرف شنو وقال لك ما نعرف قال لك البخور اين بخور هذاك داكشي اللي كيسميوه هنا الخروق وديال هذه واحد المصيبه اقسم لك يمينا واشهد الله على ما اقول ولا كنت كنكذب. شوف انا هذا الشيء هذا كامل عملوا على ولد ولادي باغي نحيدهم باغي اسقاط نقيين لانني كنت كنقريهم في احسن مدارس وعطيهم احسن تربيه. شي لو كان عرفتي هاد السيده والله كون عرفتيها حشمته غتشوف اقسم بالله تتسمح لها وتخلي وليداتك يعيشوا في هذاك ما نحرمهمش. انا ولادي راه هما عيني. انا ولادي كنعاملوهم بحال واحد الطفل كامل يوقع ما داخلك الشكوك وليداتك تهزوا ما يمكنش. انا ولادي القلب ديالك تيحس ولادي ما يمكنش نغيرهم عرفتي علاش وما يمكنش هي عارفه كنت كنعاملها مزيان لدرجه انني حتى الطوموبيل هي دابا ندمه ما غتعوضنيش الجيران كيقول بالشهاده كيقولوا لها هشام هذا خالد قال هذا راه هاد السيده راه ما غاداش تقدر تعوضك راه ضيعات راسها فهمتيني راه ضيعات راسها صافي. والملف دابا واش تعطي فلوس طب ساهل وفوت كيفاش الملف نعم سيدي هذا هما بعد ما دخلت بعد ما جلست في الدار واعترفت لي انها كتعرف حتى البوليس وواحد المحامي مصاحبه معاه لان العاهرات دائما حكات لي بنفسها دائما كتبغي شي راجل ديال السلطه باش يحميها. هذا في العباله هذا في البوليس هذا في الجندة رئيس الدائره المحامي حتى هذه ظاهره ديال المفتي حتى الناس مسؤولين كبار في المحكمه فهمتي مقابل باش يجيو عندهم يستمتعوا فيهم وقت ما بغاو فهمتي. شوف الناس ديال السلطه كيف يستخدمون ويستعملون السلطه فهمتي. لا بعض المفسدين وانا ملي تعاملت معاهم شفت هناك ضباط شرطه والله العظيم الا تعاطفوا معايا رقم الملف ديالك وبقى فيهم الحال. الرقم ديال الملف ديالي ها هو هنايا واش بغيتي وجه نداء للنيابه العامه باش يتفاعل. انا اصلا جيت هنا باش نوجه النداء ماشي غير النيابه العامه كنوجه نداء للسيد عبد اللطيف الحموشي المدير العام للامن الوطني واللي هو المغاربه كلهم لا داخل ارض الوطن ولا خارج ارض الوطن كيعترفوا بالنزاهه ديالو وبالصرامه ديالو فهمتي. وهذا لا يمكن لاحد ان ينكره فهمتي. واللي قال غير هذا الكلام هذا فهو احنا لا نهتم بديك الخونه راه معروفين على رؤوس الاصابع فهمتي وتفضحوا اصلا فهمتي كيفاش. ولكن انا غنجيك هذه المساله هذه انا درت شكايه للمديريه العامه للامن الوطني واللي هي ها هي اول شكايه درت 3 شكايات ها هي نعم سيدي ها هي هادو شكايات المديريه العامه للامن الوطني. ها هو عندي الملف. الشكايه الاولى والشكايه هذه الشكايه الاولى اللي درتها في 2020 في لو 24 فيفري 2020 الى السيد المحترم المدير العام للامن الوطني طلب مقابله مستعجله موجهه من طرف السفاره البريطانيه بالرباط.
علاش هنايا السفاره كنذكر لك السفاره البريطانيه بالرباط؟ لان السيده عندها النفوذ، عندها علاقات. فوتت بالسفاره بالحق. لانني انا ملي مشيت هذا مشيت اصلا واحد الدائره بلا ما نذكر الاسم باش ما يقولكش حقا جا هنا يشهر ولا هادي شي ديك الالاعيب. مشكل باغي هذوك الالاعيب ما بقاوش كيخدموا ديك ديال التشهير ولا ديال شنو اسمها ديال الاهانه ولا هادي. انا هنايا كان احكي المشكل ديالي اللي لقيته اللي عانيت هنا مع دائره ديال الامن هنايا، وبلا ما نذكر الرئيس ديالها. وراها هي الشكايه هنايا اللي وجهتها للمدير العام الامن الوطني، فهمتي؟ فهمتي؟ ذكرت له هذا الدائره وذكرت له كل شيء. وانا كنشكر من هذا المنبر هذا، واللي فاجأني بكوني من الجاليه المغربيه في بريطانيا، الاداره العامه للامن الوطني، وفهمتي وكنقدم لها الشكر الجزيل انها اتصلت بيا في اقل من اسبوع جاوبوك باش تشوفوا. انا كنقول للمغاربه من هنا اللي كيهضر على المديريه العامه للامن الوطني واللي كيهضر على السيد عبد اللطيف الحموشي او المؤسسه ديالو، فانا كنقول له انكم انتم غالطين. والدليل انا كنقوله من هنا، ها هي اول شكايه وجهت له، اقسم بالله العلي العظيم، فهمتي؟ اذا في اقل من اسبوع، كنظن في 5 ايام ولا، وما كنتش حتى في كازا هنا، كنت في مدينه واحده اخرى، يعني نذكر السميه. هذا فضل فهمتيني؟ وشوف وعبر الهاتف السلام عليكم. وعليكم السلام. واش السي فلان هذا؟ قلت لهم نعم سيدي. قالوا لي معك هنايا الولايه ديال الامن، ولايه الامن ديال الدار البيضاء. هذه ما فيها شي حاجه. انا عارف الحدود ديال الكلام ديالي، فهمتي كيفاش؟ باش ديك المساله د التشهير وهذه خليها في شي بلاصه واحده اخرى. كيبغيو يشدوا بنادم باش ما يهضرش. قال لك حقه ما كيشوفوش ديك الاجرام كامل، لا كيشوف الكلمه لا هذيك ما عندناش حنا. كيف ما حاولت دير اسبانيا مع المغرب، المشكل راه هو باين فينا هو حنا. لا قال لك لا حقا راه ديك المهاجرين القصار ولا ما نعرف هذه. وعلى اي حال هي الهجره، هذه الهجره الغير الشرعيه راه في العالم موجوده، بما فيها اعظم دوله في اعظم دوله في العالم، راه الحدود المكسيكيه هذه وهذا. فهذاك موضوع خاوي، انما الموضوع الاصلي هو فهمتي هو العدوان على هذه. نتمناو هذا الفيديو هذا ما يكونش للفرجه، غيكون للعبره على النزاهه ديال القضاء وعلى المشكل وعلى القدره اللي عطى الله لهذا السيد هذا باش ما ارتكبش شي جريمه في حق الزوجه ديالو اللي معاه في المشاكل، اللي دارت شكل افعال جرميه خبيثه. اخر كلمه اللي بغيت نقول السيد المدير العام للامن الوطني، السيد المحترم والسيد النزيه والسيد المناسب في المكان المناسب، فهمتي؟ كنقول لك السيد عبد اللطيف الحموشي الله يجازيك بخير. راه انا تعرضت لواحد الظلم من طرف دائره امنيه اللي عملت الشطط، واللي الرئيس ديالها اتصل بيا اصلا وهددني بطريقه غير قانونيه. وانا ممكن نعطي لكم حتى التاريخ، يعني هذا المكالمه موثقه، انه بعد هي ما حصلت وعرفتني غادي نوصل داك الايباد والطابلت الشرطه العلميه والتقنيه، مشات الدائره تما واللي عندها فيها الاصدقاء كيتصل بيا كيقول لي واش عندك شي مشكل مع مراتك؟ قلت له كاينه. قال لي شنو هو؟ قلت له انت اللي اتصلتي بيا قول لي شنو المشكل، واش جات على شي مشكل ضربتها ولا سرقتها ولا ما نعرف شنو ولا شنو هذه؟ قال لي جات على ان رجوع البيت الزوجيه هي كتعمل السبه، وعندي الشهود وعندي الفيديو باللي انها ملي تفضحت خوات اللي الدار كلها ودات عند شي جيران جابوا كاميون، وبعد داك الشيء مشى هذه الرئيس الدائره كيقول لي باللي هي استدعتك على برجوع اش من برجوع بيت الزوجيه، انا خليتك في الدار. هذيك كلها تحايل. شنو بغاو يوصلوني الدائره باش ياخذوا مني الطابلت ويهددوني وياخذوا مني الطابلت والايباد ويطمسوا داك الشيء باش الامور ما توصلش للايادي اللي هي فهمتي كيفاش. وعندي الدليل، السيد عبد اللطيف الحموشي هددني بطريقه غير قانونيه، فهمتي؟ كيقول لي اما تجي دابا. واش كاينه شي حاجه دون سابقه انذار؟ ما خلي لي لا السيد على حتى حاجه بالتليفون. وزيدا على ذلك التليفون ماسكي برقم ماسكي،
ما مطلعينش حتى الرقم، وانا في الدخول ديالي لمدينه العرائش. فكيف يعقل انا في الدخله ديالي لمدينه العرائش كيقول لي اما تجي دابا او غندفع لك؟ رفضتي. بمعنى شنو رفضت؟ يعني اذا الواحد رفض يمكن انهم كيقدموها النيابه العامه. اذا الشخص فين كيصبح؟ كيصبح في حاله غوشيرشي، مبحوث عنه، وانا بريء مع من لا بيدي ولا بريء. شوف باغيين يحطوا عليا تهم، فهمتي كيفاش؟ وكاينه حادث اخر وقع لي في المحكمه الزجريه بالدار البيضاء، انني فهمتي كيفاش ان هذا بعد ما دفعت مع سيدي ديك الدلائل، بقيت كنساين من لو 10 جونفي 2020 الى دابا علين تقريبا علين عام و4 شهور كنتسنى الشرطه وما بغاوش يطلعوا النتيجه، حتى مشيت بيدي كنفتش في المحكمه فهمتي، وتكلمت مع نائبه عامات وعندي ما يدل على ذلك، حتى واحد ما يقدر ينكر، انا كل شيء عندي الدلائل ديالو. اللي قال شي حاجه انا ها بسم الله. النائبه ديال وكيل الملك كيتصلوا بالشرطه القضائيه وكيقولوا لا علاش هذا الملف تعطل ديال النتائج ديال الخبره، واش كاينه شي حاجه ديال عام ونص؟ اللهم هذا منكر فهمتي. شهر وانا ماشي جاي، ديك الساعات قررت حتى النائبه ديال وكيل الملك في الاخر قالت لي مشي بيدك وطلب باش تقابل الرئيس ديال الشرطه القضائيه، وداك الشيء اللي عملت، تقابلت مع رئيس الشرطه القضائيه بعد شهر تجري ورمضان هذا اللي فات ومنهار فهمتي والصيام، وقلت له شوف السيد الرئيس انا جيت من عندك الله يجازيك بخير فهمتي، انا ما تحسبنيش ماشي كنهدد، انا كنشرح لك الوضع اللي كاين، ان دفعت الايباد والطابلت ديالي الشرطه العلميه والتقنيه عن طريق اليد ديالكم، عطيتهم لكم والنواب ديال وكيل الملك كيقولوا لي باللي الشرطه القضائيه مسؤوله لان عطيتهم لهم، ماشي النائب وكيل الملك ولا وكيل الملك غيخرج يقلب على هذه الشرطه القضائيه فهمتي، واش دارت خدمتها هي هذيك ولا لا. المهم دخلت عند الرئيس ديال الشرطه القضائيه فهمتي بلا ما نذكر الاسم ديالو فهمتي، وقلت له شوف دابا اما غادي تجبدوا لي النتائج ديال الخبره، اما غادي نمشي عند المديريه العامه ديال الامن الوطني، وهما عارفيني انا ديجا قدمت شكايه بهذه الدائره، هما عارفين كلهم عارفين، كتعرف هما صحاب مع بعضهم فهمتي كيفاش. ديك الساعات قلت له اما غادي هذا تعطيني تجبدوها لي دابا. شوف ملي ذكرت له غادي نمشي لعند السيد الحموشي عبد اللطيف الحموشي، هضرت معاه يوم الجمعه في الساعه 5 مساء فهمتي، واذا بي صافي قال لي ديك الساعات غيمشي انا قال لي بلا ما تمشي نرباط، شوف بيده هيدا قال لي بلا ما تمشي نرباط. قلت له انا كنقول لك راه غادي نمشي عند السي عبد اللطيف الحموشي وغادي نحكي له اللي كاين. قال لي شوف نقول لك واحد الحاجه ارتاح، انا كنقول لك بالعباره، قال لي ارتاح بلا ما تمشي نرباط. كانت الجمعه قلت له الثاني غنصبح في الرباط، قال لي بلا ما تمشي، قال لي انا غنتكلف لك بهذه. قلت له انني انا قدمت شكايه بكم لان هذا الشيء هذا ما بقاش الوضوح فيه، هذا فيه الشطط واش فهمتي. ديك الساعات النهار ديال الاثنين كيبعثوا الخبره، نتيجه الخبره من النيابه العامه ديال المحكمه الزجريه بالدار البيضاء. شوف حتى قلت له راه غادي نمشي نتشكى، ولكن هما هذه ديال الشرطه القضائيه ملي كانوا كيتصلوا بهم النائبات ديال وكيل الملك، شنو كانوا كيقولوا لهم؟ شوف الشرطه القضائيه كتكذب على نائبات وكيل الملك وعندي ما يدل على ذلك واش فهمتي، اللي بغى يتحداني فهمتي، عندي ما يدل على ذلك. كيكذبوا عليهم، الخبره عندهم تما، النتيجه الخبره عندهم تما، وهما كيقولوا لهم يا ودي راه هو في الرباط، راه ديك الملف ديالو في الرباط ودابا الشغل بزاف. وهذه فاش كنمشي انا ديك الساعات هما ملي صيفطوا هما الدوسي نهار الاثنين، شوف في 4 ايام، وشوف والسبت والحد ما كاينش الخدمه، يعني الويكاند باش تشوف هما عرفوا انهم بلغوا في التماطل واش فهمت. دخلت عند نائب وكيل الملك قال لي الخبره هي جات، وانا عارف حيت انا قلت لهم اذا هو صيفطها واش فهمتيني كيفاش. واذا بي اتفاجأ شنو قال لي نائب وكيل الملك؟ قال لي باقي ما فرصوا والو، قال لي هنايا قال لي كي النتائج بانت في شهر 7 اللي فات. شوف السي عبد اللطيف حموشي، النتائج بانت نهار 7 وهما تاكين على الدوسي من شهر 7 دابا راه تقريبا عام
دابا حنا علين قربنا من هذه متكين على الدوسي وعارفيني من الجاليه المغربيه، يعني ما كاينش الوقت، كيلعبوا لي على العامل ديال الوقت لعل وعسى زعما نمل، واش فهمتي؟ وكاذبين على النيابه العامه. ما تنساش انه كاذبين على النيابه العامه. كيفاش ان الدوسي عندكم والخبره النتائج ديالها طلعت في شهر 7 وانتم مازال كتقولوا لنا النائبه وكيل الملك انه فرغط وانه شغل بزاف. ملي دخلت عند الرئيس ديال لا بي جي وقلت له اما تصيفطوا اما هذه، صيفطوه في ظرف ديال هذا، واش فهمتي؟ زياده على ذلك شنو مصيفط لي في النتيجه؟ قال لي هما كيقولوا هنا ما لقاو والو. اذا شنو غنسميو هذا؟ انا هاد الصور الخليعه اللي طلعت والاوديوات اللي طلعت منين جبتهم؟ هاد السيده الا هي بريئه وهاد الصور هادو حاشاك، فهمتي كيفاش يحشم الواحد هذه منين جبتهم؟ فهذا انا اقول من هذا المنبر شطط. وديك الساعه جاوبت النائب وكيل الملك، قلت له السيد الوكيل، قلت له هذا شطط وانا ما غنسكتش على حقي، قلت له هذا شطط، فهمت؟ قبل ما نقول له هذا شطط دخلت عند واحد النهار ديال الاثنين كان باقي ما عرف والو، قال لي شوف اسمع الاوديوات انها كتعترف، قال لي هذا بحد ذاته تلبس. شوف النائب وكيل الملك، شوفوا المسلمين، شوفوا نحن في دوله الحق والقانون. شوف النائب ديال وكيل الملك كيعترف وكيقول لي ملي سمع الاوديوات قال لي هذا بحد ذاته تلبس. وملي سمع وملي شاف التصاور اللي عندي ها هما في التليفون، التصاور الخليعه، بقى كيشوف قال لي شوف واخا كتبغي تخبع وجهها، فهمتي؟ راه باين داك الشيء حاشاك بلا ما نقول لك، فهمتي؟ قال لي واش واخا كتبغي تخبع وجهها، قال لي هذا بحد ذاته تلبس. جا هو قال لي عرفتي شتي هذه راه طايحه هذه، قال لي عرفتي اش غدير؟ راجل عندي 2 ولا 4 3 ولا 4، واش فهمتي كيفاش؟ باش غنديروا له المسطره الاعتقال وهذه، واذا به كيتقلب 360 درجه. النهار اللي رجعت النهار ديال الاربعاء عنده باش نديروا المسطره، السيد بحال اللي حطيتي واحد خور ماشي هو اللي تلاقيته. كيف ما شافني قال لي لا شوف عرفتي خصك شي ديك الاوديوات ديرهم في واحد السيدي وقدمهم للبوليس. لما غادي نقدمهم للبوليس اللي هما اصلا انا تشكيت بهم بالشطاط، واش فهمتي؟ وكاينه واحد المثل اللي غنختم به ان اينشتاين كان قالوا، فهمتي؟ ما تنساوش انني عملت الشكايه وشي ديك السيديات درتهم 2 مرات، انا صيفطتهم عطيتهم للبوليس في لو جونفيي وعطيتهم من البوليس كذلك في لو موا دو مارس. وشوفوا بعد هذا التماطل كامل وهذا الشيء كامل كيقول لي باش نعاود نفس الشيء، فهمتي؟ دابا قال لي مشي للكتابه العموميه دير شكايه ليا انا وجيب لي ديك السيديات. قلت له السيد الوكيل انا هذه درتها 2 مرات، علاش شنو هو الفائده باش غادي نعاودها المره الثالثه؟ واش هذا الغباء ولا شنو هو هذا؟ واش واخا تسول الدري صغير يقول لك هذا غباء، فهمتي؟ هذا دليل على ان الدوسي الملف موسع عليه صافي. وكيقول واحد المثل اللي كيقول اينشتاين، اش كيقول لك؟ قال لك الغباء هو ان تفعل الشيء مرتين بنفس الطريقه وبنفس الاسلوب وتنتظر منه نتائج مختلفه. وانا كنوجه النداء ديالي السي عبد اللطيف الحموش، الله يجازيك بخير، حنا معك والله يحفظك. راه هي ديك الشرطه العلميه والتقنيه راه هي خربقت الامور، وانا ما عنديش الشك فيك، لان مادام سيدنا الله ينصره صاحب الجلاله محمد السادس اللي حنا نحبه تشفق راسنا، ولولا الملك ديالنا اقسم بالله العلي العظيم يا المغاربه لكنت تشوفوا العجب العجاب، وفهمتي؟ وهو من السيد عبد اللطيف الحموشي. وشكرا لكم ونقدوا ديك الوليدات. انا هادشي كامل كنعملوا على ديك الوليدات، فهمتي؟ على ديك ولاد المغاربه كاملين، لجميع المغاربه داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. الله يجازيكم بخير، الله يجازيكم بخير، الله يجازيكم بخير. وعاش الملك، الله الوطن الملك دائما وابدا.